هلا رح نطلع هون عندنا هي ال circuit تبعت المحول. هي هذا ايش هون؟ ال core. عندي هي ال magnetic flux، رح نستعمل كلمة mutual وراح نستعمل كلمة self او leakage. okay؟ ايش يعني mutual؟ لما بقول شيء مشترك، واحد بقول لصديقه، بقول له انا بعتبرك صديق حميم، ايش بقول له؟ mutual، بقول له الصداقة هاي متبادلة، متبادل. فلما نستعمل كلمة mutual يعني شيء مشترك، ففي عندي flux بيتقسم لقسمين. احنا فرضنا لحد الان انه العالم مثالي، انه كل ال flux اللي بينشا من ال primary وبيمشي في ال core بيشبك مع مين؟ هلا ما راح يعمل له، ما راح يشبك معاه الا اذا مر في داخل ال loop. هلا اطلعوا ارسموا loop، ال flux اللي مار من داخل ال loop بعتبره انه عمل linking، هاي التعبير اللي بنستعمله linking لل loop. ال flux اللي خارج ال loop ما عمل linking. لو انت الان في عندك اشارة كهربائية او مجال مغناطيسي موجود هون، وبدي انا القط هذا المجال المغناطيسي واحوله ل voltage واقيسه، شو بعمل؟ بروح بجيب سلك، بمد السلك هيك وبمده هيك وبمده هيك وبمده هيك، بطلع الطرفين هدول بوديهم على oscilloscope. قديش مساحة هاي ال loop؟ طولها في عرضها، مش هيك؟ بعطيني بالمتر المربع، وفي flux جاي. مين ال flux اللي عملته له linking؟ هو ال area اللي في داخل ال loop. ال flux اللي في خارج ال loop انا ما عملت له linking ولا حقدر القطة. فمن مصلحتي اذا بدي القط اكبر اشارة ممكنة شو اعمل في هاي؟ تمام؟ بس في flux راح يروح علي ما راح اقدر اخذه. فنفس الشيء هون، احنا فرضنا لحد الان انه كل ال flux اللي انشاه ال primary، ال primary اعطاني N I، سميناها magnetomotive force. ال magnetomotive force انشات، ال magnetomotive force هي عبارة عن ال moving force اللي كانها ال voltage او كانها ال primary. اعطاني flux هون ضد against ال reluctance اللي موجود هون، اعطاني flux. احنا فرضنا عالم مثالي لحد الان، فرضنا ولا في flux بيمشي برا هون، ولا في flux بيمشي برا من هون، كل ال flux بيمشي هون، وهذا ال flux لما يمشي هون بمر من هون، وما دام كل ال flux كله عم بمر من هاي ال loop، اذا ال secondary رح يلقط كل. فاحنا فرضنا لحد الان انه كل ال flux mutual. في الواقع اللي بصير انه في جزء من ال flux بروح على الفاضي، بروح self او leakage، بنسميه leakage. اذا phi leakage of the primary، اذا جمعت phi leakage of the primary زائد phi mutual هو ال total flux. انا ما نجحت اني كل ال flux تبعي اخليه يمر من هون، ففي جزء منه عمل leaking، مش جزء كبير بس جزء صغير، لانه هذا ال reluctance هون اقل بكثير من اي reluctance من هون وهون، مزبوط؟ فال flux رح يحاول يمشي معظمه في ال low reluctance path، مش هيك؟ بس في جزء منه رح يعمل leakage. ونفس الشيء عندي بال secondary، ال secondary ال flux تبعه او ال flux اللي بلقطة هون رح جزء من ال flux من هون، وفي جزء رح يكون self من هون. فصار كانه انا عندي بس phi M هي مشتركة ما بين ال primary وال secondary، وفي inductance لل primary لحاله وفي inductance لل secondary لحاله. ففي عندي جزء رح يكون mutual inductance، هذا اللي بستفيد منه واللي بنقل voltage من هناك لهون. فحسب قيمة ال phi mutual رح ينتقل voltage من ال primary لل secondary عن طريق بيتحول ل phi mutual، بس رح يضل في عندي inductance، leakage inductance في ال primary، وراح يضل عندي leakage inductance في ال secondary. لاحظوا هذا ال leakage inductance هو inductance، فما فيش فيه loss من ناحية ايش؟ من ناحية power، لانه مش resistor هو inductor، بس هو خسرت انا بكفاءة المحول، مزبوط؟ المحول هذا بالكفاءه تبعته ما عم بستفيد انا من كل phi اللي انتجته، انتجت كمية من phi، جزء من هذا ال phi راح على الفاضي، ولذلك من مصلحتي اني ايش اعمل؟ هدول وهدول احاول احطهم اقرب ما يمكن على بعض عشان معظم ال flux يكون mutual ما بين ال primary وال secondary. هذا راح نسميه self inductance او leakage inductance. فراح يكون عندي ال primary راح يكون فيه جزء self inductance و mutual inductance، وال secondary راح يكون فيه له mutual inductance و self inductance من هون. هذا راح نسميه leakage، ولازم نعبر عنه ب inductor. هلا راح نحكي عنه، بس تذكروا الفكرة تبعته انه في عندي هون leakage.